آخر بلادي، يا عطاء وفاء ينادي، حفظك الله ولك ندعو ونرفع الأيادي. شكراً أم الإمارات ماما فاطمة، الله يحفظك. كل من في الدنيا له أم، إلا شعب الإمارات له أمين، الله يحفظ لنا ماما فاطمة خليه ذخر للبلاد. شكراً أم الإمارات ماما فاطمة، الله يحفظك ويطول بعمرك. شكراً ماما فاطمة. شكراً أم الإمارات ماما فاطمة بنت مبارك. شكراً أمنا الغالية الشيخة فاطمة، من الصعب أنك تتوفيها في ثواني معدودة، لأن كلمة حق تقال فيها. أم الأيتام، أم المساكين، أم المواطنين، أم جميع أم الإمارات. شكراً أمي حبيبتي الشيخة فاطمة. شكراً أمي الإمارات. شكراً أم الإمارات ماما فاطمة. شكراً أم الإمارات الشيخة فاطمة، الله يحفظك ويطول بعمرك. أم الإمارات هي أمنا، أم الإمارات هي روح الإمارات، أحبت يا أمنا الغالية إماراتية وافتخر. شكراً أم الإمارات. من هذا المكان الجميل شكرا لأم الإمارات سمو الشيخة فاطمة بنت مبارك، والله يطول بعمرها ويخليها يا رب العالمين على فعل الخير وعلى كل الأمور التي تقدمها للإمارات. شكرا أم الإمارات، شكرا أم الغالي الشيخة فاطمة، الله يحفظها ويطول بعمرها. شكرا أم الغالية أم الإمارات، فأنت فخر لنا وللإمارات والعرب. انت حبك عند جميع الناس غيرك، برسل لك اجمل تهاني مع اجمل طير، لوجودك بيننا يعم الخير، اهدى لي ام الامارات. ماما فاطمه نحن حبك وايد، كل عام وانت بخير. ام الامارات شكرا امي الغاليه شيخ فاطمه بنت مبارك، الله يحفظها ويطول عمرها. يا أم الإمارات ماما فاطمة ربي يحفظ. أمنا أم الإمارات عسى الله ما يحرمنا منك ويلبس ثوب الصحة والعافية دائما، ما يحرم الإمارات منك أم الإمارات. أم الإمارات تهتم بنا وبأمهاتنا، شكرا أمي فاطمة، الله يطول بعمرك ويحفظك. أمنا الغالية أم الإمارات، لك منا كل الشكر والتقدير والاحترام على جهودك الكبيرة في خدمتنا. أنا قدوتي أم الإمارات هي مصدر الهام لأبدعنا، شكراً الشيخة فاطمة، شكراً أم الإمارات. شكراً أم الإمارات ماما فاطمة. شكراً يا أم الإمارات، يا أمنا فاطمة بنت مبارك، نرسل لك رسالة حب واحترامات لك ولدولتنا الحبيبة وشعبها المبارك. شكراً أمنا فاطمة. كنا في القبر الشيخة فاطمة، الله يحفظك. شكرا لأم الإمارات ماما فاطمة. شكرا لأم الإمارات ربي يحفظك ويعطيك ألف ألف عافية. شكرا لأم الإمارات ماما فاطمة. أقل شيء نسوي للشيخة فاطمة تبارك أم الإمارات إن ندعو لها في ظهر الغيب، نقول لها الله يطول لنا بعمرك ومتعش بالصحة والعافية دائما وأبدا يا رب العالمين، وجزاك الله خير. شكرا لأم الإمارات ماما فاطمة. شكراً يا ماما فاطمة، كنا نحبك يا أم الإمارات. شكراً يا أم الغالية فاطمة بنت مبارك، الله يحفظ. عسى الله يحفظك ماما فاطمة ويطول عمرك في الخير والطاعة. أم الإمارات الشيخة فاطمة، أنت في قلوبنا والله يحفظك. شكراً أم الإمارات، شكراً أمي الغالية الشيخة فاطمة بنت مبارك، الله يحفظها ويطول بعمرها. يسطر التاريخ الإنجازات بحروف من ذهب، ونراه اليوم يسطر إنجازات أم الإمارات في كل محفل. شكراً أم الإمارات، شكراً أمي الشيخة فاطمة بنت مبارك. يا أمي يا غرى الدنيا واصدق عاطفة في الكون، شكراً ماما فاطمة. شكراً أم الإمارات ماما فاطمة. أم الإمارات ماما فاطمة، الله يحفظك ويطول بعمرك. لا عمت بخير ماما فاطمة، أنا أحبك وايد.